رح نعمل حفلة بكل أصدقائنا في الأردن. بنحب ندعيكم على عرضنا الهدية مع فوز المدير توتي ومندلينا وفسيخة وعامل نظافة وتتفزية وعفو عزيز، اللي رح يصير بتاريخ 29/12 الساعة 3 بعد الظهر في قصر الثقافي عمان. عشان تحصلوا على التذاكر أمامكم فوق كل التفاصيل للحصول على التذاكر، وإحنا بانتظاركم. إلى اللقاء. مرة واحدة وخلاص. فلاس اليوم فلاس. فوزي موزي، فوزي موزي. صح أنا أختك؟ صح. أوه. صح أنت أخوي؟ صح. أوه صح احنا بنحب بعض؟ صح. صح بدك تعطيني حبة وحدة؟ لا لا لا. موزي اعطيني بس حية وحدة وخلص. لا لا. فوزي موزي، بتذكر ذيك المرة أنا طعمتك من كيس الشيبس تبعي؟ أنت ولا مرة بتطعميني. أنا؟ دايما بتخليني جوعان. فوزي موزي اعطيني بس واحد وخلص، حية وحدة وخلاص، حية وحدة بس. لا انت الموضوع. لا. زعلانة منك أنا يا فوزي موزي عشانك بتعرفش تشارك. خلص أنا زعلانة منك فوزي موزي، بدي حية حية حية. فوزي موزي بدي حية. فوزي موزي بدي حية وحدة وخلص. بدي حية فوزي موزي. لا. فوزي موزي بدي حية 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 حية. فوزي موزي حية. طيب بدك حية؟ بدك حية وحدة؟ بدك حية وحدة؟ وحدة بس؟ وحدة. وحدة؟ طيب خليكي هون حلك. فوزي موزي بدي حية. والله فوزي موزي بدي حية، بدي حية، بدي آكل حية، ولا مرة بعطيني آكل. بدي حية، بدي حية فوزي موزي. بدك حية؟ خدي حية، خدي حية، خدي ها. شو هذا؟ خدي حية، خدي. فوزي موزي شو هذا؟ فوزي موزي حية. فوزي موزي حية حية. ايوه عمي، ايوه عمي. راح نعمل حفلة. بتحبونا؟ بتحبوا تضلكوا تشوفونا؟ تنسوش تكبسوا على subscribe مرة واحدة وخلاص.